احتفلت شركة ام جي موتورز مساء الجمعة 17 جويلية 2020 بافتتاح أول قاعة عرض لسياراتها بمنطقة الساحل. مثل هذا الحدث حافزا للتأكيد على ديمومة الشركة وتعزيز حضورها وسعيها للتقرب من حرفائها في جميع أنحاء الجمهورية وإرضائهم رغم الصعوبات الاقتصادية والصحية التي مرت بها البلاد وتسببت في خلق ركود في جميع المؤسسات. اعتمدت شركة ام جي موتورز مبدأ القرب من الحريف، حيث شهد الاستثمار الذي حققته العلامة التجارية البريطانية وشركتها الساحل موتورز طموحا نحو تركيز خطة تطوير إقليمية للعلامة التجارية التي تهدف إلى تعزيز مكانتها في السوق التونسي للسيارات. تبلغ مساحة قاعة العرض التي فضلت شركة ام جي موتورز بعثها بمنطقة مساكن من ولاية سوسة 550 متر مربع، والتي تسلط الضوء على التنوع في سيارات ام جي موتورز والمتوفرة في السوق التونسية. اليوم الانوغوراسيون تاع شوروم ام جي موتورز الساحل. اليوم فريمون كبرنا الريزون تاعنا بام جي موتورز الساحل اللي هي سيتون اجونس كروازيس. الاجونس لهنا عندنا الشوروم اللي تبارك الله parmi أكبر دي شوروم عندنا في تونس، فيما 750 متر كاري للشوروم. عندنا البيس دو ريشونج ديسبونيبل، عندنا لي سافي زاد 750 متر، نقولوا ليسباس اليوم فريمون كبير. اليوم زاد جبنا للكليونات نتاع ام جي قربنا لهم أكثر بالسيرفيس هذا ولا بالبوان هذه اللي نقول عليها، يعني اللي باش تكون سونتراليزي على الساحل الكل، باش الكليون تاع ام جي ما يتخلطش على فيدونج ولا على اونتروتيان صغيره يديبلاس 100 200 كيلومتر. غادي نقربوا لكليوناتنا، غادي نكبروا بالريزو، خاطرنا امنا بالماركه برشا، فرحانين برشا بالماركه ام جي. موريس جراج بريمون سي ان برودوي نقولوا روبوست، نقولوا رابور كاليتي بري حاجه في المارشي معناتها تري سبيسيال. نوعدكم زاد برشا مفاجآت اخرى ان شاء الله. 2020 هذايا اللي صرات فيه اللي هو عام ماهوش نتاع خدمه ولا ماهوش نتاع انفستيسمون، نقولوا لهم لا، احنا توانسه رانا معروفين خدامه، احنا لهنا مالغري الظروف البوليكيه معناتها علينا شوروم تاعنا وخدمنا ليل ونهار باش نقربوا للكليون تاعنا، باش الكليون تاعنا يكون ساتيسفي. ان شاء الله لي سيرفيس نتاعنا قاعدين تتطور، وان شاء الله الكليونات نتاعنا الكل يكونوا فرحانين بالبوان هذه الجديده اللي قربنا لهم بها اكثر. لي بري هما فاريي ابارتير من 47000 حتى ل 144000 او بلوتو حتى ل 149000. نحكي لكم على الاو زد اس اللي هي لا بروميير فواتور 100% الكتريك في تونس. حاجه فريمون سي الفيتور، نقول لكم المستقبل كل ماشي في الالكتريك. احنا الوالا اليوم وان شاء الله نكملوا ديما الوالا. اليوم كما شفتوا احنا اليوم في افتتاح شوروم موريس جراج الساحل اللي هو اول شوروم في سوسه. شكرا لكم تو مع سي حليم لو ديريكتور جينيرال adjoint نتاع موريس جراج تونس. Merci et bienvenue dans notre showroom du Sahel. C'est un showroom du Sahel. Donc 2016, il y a 3 modèles. Les 3 modèles ont cartonné. Nous, les clients internes, ils ont attendu la vie. Attendu la vie, sachant que معلش SAV في الساحل، معلش SAV في جربة، معلش SAV في الشمال الغربي. Malgré ça, les clients nous ont donné confiance. وجاو يشتروا ام جي. دونك عطاو فينا ثقه، علاش؟ على خاطر عندنا دي برودوي كي سون جينيو، دي برودوي اللي هما تري انتيريسون، دي برودوي على بوان دو تكنولوجي. اي اون بليس دو سا عندنا ليكسبيريونس كليون اللي احنا لي زوريونتاسيون تاع ليكيب دو ام جي، اون اي تري اورينتي كليون. سي سكي ا بوستي لي كليون باش يجيونا من الساحل والسود. Ou sans soucier de l'après-vente. Donc, dès les 3 modèles fait 2007, les 3 modèles ont cartonné. Donc, on a fait un chiffre très satisfaisant, sachant que MG avec les anciens, nos ancêtres, nos pères, leur donnent bien fort. Donc, c'était un modèle, une marque prestigieuse. كانت ماركه معروفه برشا، كانت الكرهبه نتاع السيكوريتي
البدايات اللي ستار في العالم وفي تونس. حتى فما كرهبه كنا اكسبوزي في الشوروم تاع الشرقيه immatriculé 24. C'était la MG Midget. Donc بدينا بتخوا موديل. توا la gamme s'est élargie. عملنا donc توا عندنا la nouvelle MG3, la MG5, la MG6, le SUV, la HS, ou la MG électrique. L'équipe Belgium Motors, on est orienté innovation. On est orienté innovation notamment avec le modèle électrique, la IZS. La IZS, on est précurseur des voitures électriques. علاش خممنا في الفواتور الكتريك؟ خاطر في لي زاني افنيغ الدنيا الكل باش تمشي الكتريك. Donc on doit anticiper, on a une vision نعرفوا اللي d'ici 2 ans, 3 ans الدنيا الكل الكراب الكل باش يولي الكتريك. Ici نقولوا 5 ans 80% des voitures du parc automobile باش يولي الكتريك. Donc on a anticipé وحضرنا الوحده. Donc MG هذا شرف كبير برشا لينا احنا. وبدينا بلا فواتور IZS qui a cartonné في الهند في l'Asie وفي l'Europe. C'est une voiture qui est homologuée في l'Europe. Elle a eu 5 étoiles في l'Euro NCAP. Donc في sécurité, c'est la meilleure في sécurité في l'Europe. خاطر باش يقولوا شنو وشنو وكذا، لكن في شنو في l'Europe elle a dépassé toutes les marques. في sécurité, في الconfort, في الديزاين. ما نساوش البيرو ديتود نتاع ام جي موجود في الانجلترا. وفي الانجلترا شكون كي جاب لو ديزاين لا تكنولوجي؟ سي دي زونغلي دي ايطاليان كي نقولوا ايطاليان نقولوا ديزاين اي دي شينوا. لاني 2020 يظل بدات صعيبه شويه على الناس الكل، على تونس وفي العالم الكل. بدات بالكونفينمون وبلا كريس سانيتير. Des difficultés rencontrées par tout le monde. Tous, malgré ça, on reste positif. On reste positif et optimiste. C'est l'année des challenges, c'est l'année des accomplissements. Dina b'showroom ta Swissa second, awal showroom fi donc showroom ta second. سهل. عملنا شوروم تاع الشرقية 2016. شوروم تاع نابل. Donc on a installé en 2019. Le SAV est il y a 2 semaines. Il y a 10 jours. توا بدينا في مساكن et prochainement on va se retrouver. باش نتلاقاو في سفيرس. Donc prochainement on va se retrouver في سفيرس. On aura un showroom في سفيرس في SAV, le service rapide et la grande réparation. Mais bientôt il y aura, Inch'Allah, sûr, Inch'Allah, en 2021. أنا باش نشكر توا باش نوجه تحية للإيكيب دو إم جي. Sans l'enthousiasme de l'équipe de MG, sans l'esprit innovateur, sans l'engagement de l'équipe de MG, Maurice Garage, Tons, management je pense tout, je peux tenir l'image de marque de Maurice Garage. On a bâti une très belle image de marque. Timidement, doucement, mais sûrement, il y a une très belle image de Maurice Garage. L'objectif c'est d'être plus proche de nos clients. Donc je dis que c'est le bonjour تحية اللي هما عطاو فينا ثقة حتى ما عندهمش سيرفيس ابري فونت في ساحل وفي السود. مالغري سا شراو الكرا ام جي. علاش؟ عندهم الثقة فينا وخاطر عندهم الثقة في المارك ام جي وعندهم الثقة في ليكيب دو ام جي. احنا ليكيب دو ام جي on est orienté client. On est orienté client. Notre seul indicateur, notre seul souci, c'est la satisfaction client. Notre seul indicateur, c'est le NPS. On est 85. 85, ça veut dire on est orienté client. Notre seul souci, c'est la satisfaction client. L'idéal, le client, moi je suis commercial, il faut showroom. Le commercial, le client, il est chez le Canada, qui recommande MG,
مش الكوميرسيال اللي في الشوروم يبيع في الكراهب. خاطر الكوميرسيال اللي يبيع في الكراهب في الشوروم ياخذ في كوميسيون. دونك il n'est pas plus convaincant que le client. Donc le client il est plus convaincant خاطر جرب الكرهبه وما عنده حتى مصلحه باش ينصح بها الكرهبه. وهذه حاجه تشرفنا برشا كيف يجيني انا كليون ومن بعد نعمل لي سوكيت نتاعي ونلقى اللي الكليون شاري كرهبه على خاطر ريكوموندي ما عند ان كليون. هذه حاجه تشرفنا برشا واحنا مشهور بالتحيه يعطيهم الصحه. حاجه اخرى باش نقول لكم عليها. دونك مالغري لا كريز تعدى بين البلاد وتعدى بين العالم الكل سي تاع محجوب نوتر اجون اللي عملنا عليه دي ريشيرش ولقيناه سي لو بون بروفيل اللي هو باش يريبريزونت ام جي. خاطر مش نيمبورت كي نعطيوه لا مارك ام جي بور لا ريبريزونتي في الساحل. والساحل ماهيش منطقه اللي اون يور ولا سامحوني في الكلمه نحضروها. الساحل راهو واحد منطقه تري امبورتونت موريس كراج واحنا نحبوها برشا. كان مشترك محجوب يظلي ما كناش نجموا في الليلي هذا الكل نجيو اون انستال الشوروم تاعنا في الساحل. الشوروم تاعنا في الساحل عملناه توا مالغري لو كونفينمون. لو كونفينمون خدم الصباح وليل باش ينجم يحضر لو شوروم دون لي ديلي. باش نحضر شيء جوست باش نعاود نوجه تحيه ليكيب دو موريس كراج تونيزي يعطيكم الصحة. سي غراس ا فو اللي وصلنا بنينا اون ا باتي اون تري بيل ريفولاسيون دو موريس كراج تونيزي. لي كونكورون كانوا لهنا ما غير ما تخمروا باش تفكوا لنا الولاد نتاعنا راهم ما ينقلوش على الفلوس على خاطر بينا عندنا دو تري بيل كونديسيون دو ترافاي على خاطر موني فامي ما ينقلوش على خاطر زوز فرق مي on est une famille, on est solidaire. Mais il y a في المارج ما يهمناش في الشيفر d'affaires. Ce qui compte c'est la satisfaction, c'est de bâtir une image de MG qui sera pérenne باش تطول وباش نبنيو عليها المستقبل دو موريس كراج. ديما نركزوا على الساتيسفاكسيون كليون خاطر هذيك سي لو سونتر اي لو نويو دو نوتر اكتيفيتي. رانا نعملوا دي ورك شوب وكل شيء. اي ريكلاماسيون يعملها الكليون راهي توصل ديريكسيون جينيرال. كانكم انتم عندكم دي كليون لهنا باش يشريو كراهب وصلوا الريكلاماسيون كليون تاعكم عندنا بليزيور زوتي. عندنا دي بون تاكتيك عندنا زي ابليكاسيون موبيل تتكلم تعمل ميساج على فيسبوك ياخذ الديريكسيون جينيرال هناو. راه ما تمشيش لكيكا بلا تعدى وما يشوفوكمش يجاوبوكم ومن بعد on prend des mesures nécessaires. Les mesures nécessaires ماهمش ديسيبلينير ما نعطيوش جوست نصلحوا نشوفوا شو الحاجات اللي ما مشاتش. Notre objectif تصليح. Notre objectif مش باش نعاقبوا العباد. Notre objectif باش نصلحوا الوعي العباد نفورميو نجموا نهبطوا. Mais le plus important c'est l'image de